دابا غادي نهضروا على الحاجة اللي الناس كاملة كتسنى فيها، حفل الافتتاح ديال كان افريقيا 2025 في المغرب. واخ كاف خرج وقال التفاصيل كاملين، والحفل غادي يكون خطير بزاف. اول حاجه، غادي يكون عندنا حفل كبير يوم السبت على الساعة 6 ديال العشية في الرباط، قبل ما تبدا الماتش الافتتاح. وشكون غادي يجي؟ فرنش مونتانا المغربي، دافيدو النيجيري، دعاء الحيوي المغربيه، وسايز و l'artiste. ولكن ما ساليناش هنا. الحفل الرسمي غادي يكون فيه جوج حاجات، وحده مغربية فيها التراث ديالنا، والثانية افريقية غادي يشاركوا فيها l'artiste وجيلان وانجيليك كيدجو. والاغنية الرسمية ديال الكان غادي تكون مفاجاة بزاف. وعلاش الفرحة كبيره؟ حيت كاف زاد الفلوس ب 40% هاد العام، والفرقة اللي غادي تربح غادي تاخذ 7 مليون دولار. والله حتى الفلوس ناريه. يعني المغرب دابا غادي يعيش اجواء ماشي عاديين، موسيقى، كوره، ناس من كل بلاصه. واش نتوما مستعدين؟ غادي تفرجوا في الحفل ولا غير الماتش؟ كتبوا لي في الكومونتيرات. الله يجيب الخير وتكون كان تاريخية ان شاء الله.